להגיד, הייתה שם הפרת סדר אלימה ביותר. אנחנו מדברים על כיסאות שעפים, מדרחוב שלם שהופך לשדה קרב, אנשים שזריקת אבנים על שוטרים, חסימת חנויות מכניסת קונים. זה לא מחאה לגיטימית, גם לא במדינה דמוקרטית וסובלנית. الامن الداخلي قال باننا اعداء من الداخل عندما يقول هذا الكلام وزير الامن والامن الداخلي فهذا يؤثر على عناصر الشرطه لهذا التصرف معنا بهذا الشكل المجرم قالوا يصل ربع ساعه يدور على سياره شرطه اسا شام بتخانه شبه شبو اف احد من الشوترين لو تئر ايموت فيزي او شو راه ايموت كذا ام جعفر فرخ از هو التا جاما اشاره شو لاي هو نفجا توخ كده افغانا مش معقول انه اسرائيل اللي تعرض حالها في العالم كلياته وكانها الديمقراطيه الوحيده الموجوده في الشرق الاوسط تتعامل بهذا الشكل القامع بالضرب اعتقال بهذا الشكل ل 21 شاب وصبيه وناس اللي كانوا مستعدين يوقفوا ويتظاهروا ويحتجوا كان في امكانيه انه تنتهي هاي المظاهره بدون ولا اي ضجه اعلاميه ولكن الشرطه الاسرائيليه استغلت انه الحديث كان على يوم الجمعه بعد الظهر ساعات المساء حاصرت المتظاهرين قمعتهم واعتقلت العشرات